السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. نقول لكم مساء الخير، مساء النور، مساء الورد والياسمين. اليوم طليت عليكم بفيديو جديد. هذا الفيديو مش راح يكون وصفه، راح يكون vlog صورته لكم في الزيارة ديالي الاخيرة البلد اللي نحبوه كامل وهو الترك. المهم كي رحنا لاسطنبول، ومن بعد من اسطنبول حكمنا طريق باش جينا لهاد la ville. هاد la ville يسموها مدينة ازميت، جاية في كوجايلي، بعيدة على اسطنبول بساعة ونص تاع طريق، ب113 كيلومتر. انا كنت déjà رحت لاسطنبول وشفت كامل les sites touristiques تاعها وكل شيء، puisque رحت la deuxième fois نحب دائما نشوف البلايص اللي ما كنتش déjà شفتهم، ولا بلايص اللي الناس ما يكونوش يعرفوهم كامل الناس. عليها صورت لكم وحبيت نتقاسم معكم اجمل الصور واجمل اللقطات واجمل المناطق اللي زرتها. المهم كما قلت لكم هاد المدينة جاية بعيدة على تركيا، على اسطنبول ب113 كيلومتر. هي une grande ville هايلة، calme، نقية، البنية نتاعها شباب بزاف. وهنايا هاد البلاصة ما تصيبوش فيها كيما نقولوا حنايا العرب بزاف، ما فيهاش les Algériens، ما تصيبوش les Tunisiens. ما تلاقيتش انا، c'est la deuxième fois نروح لها، ما تلاقيتش كامل معاهم. bon سوريين oui شوية، mais العرب تاعنا زعما les Algériens ولا non، هما généralement يروحوا les villes touristiques المعروفين في الترك. المهم كما قلت لكم هنايا كنا حبطنا لل centre-ville تاعكم وصورت لكم à peu près واش كاين واش ما كانش. هي كي تشوفوا c'est les mêmes choses اللي كاين تما راهم عندنا هنا في الجزائر، يعني de préférence تشريهم في بلادنا، يسقاموا لنا moins cher que تشريهم تما، تصرفي الاورو وتشري. على كل حال دراهمهم راهم la même chose كيما دراهمنا، يعني كيما يمدوا لنا ب 100 اورو دراهمنا يمدوا لكم 100 اورو بالليره. و même هاد المرة شغل جانا ساهل كي تشري، parce que كيما حنا كيما دراهمنا، par exemple تشري حاجة تاع 30 تاع 200، 200 الف c'est 200 ليره، 300 الف c'est 300 ليرة، donc ماشي حاجة صعيبة. وشوفوا الحاجة المليحه c'est que قد ما تدوري في هاد la ville تعجبك، جاية مشروحه. البرد ما نحكيلكمش على البرد، mais مشروحه وشوفوا tellement propre و tellement البنية تاعها شباب و les couleurs وهكذا. c'est déjà le fait اللي تقعدي تمشي هكذا في les rues وتتمشاي في الاماكن تاعهم العامة تحسي بديك الراحة النفسية. وهنا كي كملنا الزيارة تاعنا في la ville طلعنا للجبل، الجبل وين دايرين le barrage تاعهم تاع الماء. كان حنا السمانه اللي رحت فيها ما كانش فيها الثلج، mais كان déjà صب، donc صبناه دايب، mais il faisait très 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 froid. واش تاني نحكي لكم واش شفت واش كاين واش ما كانش. Bon كاين بزاف، par exemple تحبوا تشرو ولا كاين les produits de luxe بزاف غاليين غاليين بزاف، c'est inaccessible، وكاين les produits de qualité moyenne كيما اللي يتباعوا هنا. قلت لكم de préférence تشروهم هنايا خير من تشروهم تما. المهم انا كنت هنايا حوسنا مليح، كنت tous les jours نخرج bien sûr، mais كنا طلعنا تانيك لاسطنبول، تانيك صورت لكم هكا quelques endroits في اسطنبول، mais ماشي les sites touristiques كيما الجامع الازرق وايا صوفيا وهادوك، parce que déjà رحت لهم ما حبيتش نعاود نروح لهم. كي طلعت هاد المرة كيما قلت لكم حبيت نروح البلايص اللي ما نعرفهمش، يعني je découvre بلايص واحد اخرين وحاجات واحد اخرين. المهم هذه هي الفيديو تاع اليوم، وان شاء الله ما كنتش طولت عليكم الهضرة بزاف، parce que généralement كنت حابة نكملها موسيقى، mais غادي نخليها صامته parce que قالك موسيقى حرام وذنب جاري عليها، مانيش حابة نكملها موسيقى. المهم ان شاء الله الفيديو تكون عجبتكم، ومازال نعاود نحط لكم d'autres vidéos، وكالعادة دائما نوصيكم ونقول لكم الانضمام الى القناة بال j'aime وال abonner والتعليقات الشابة اللي مداري دائما تقولوها لي. على هاد الهضرة نقول لكم بقاو على خير، ونتمنى لكم ان شاء الله فرجه ممتعة.